سلام، واش حالكم؟ ان شاء الله كامل راكم رجلين فوتوا رمضان بالصحة والهنا. اليوم معاكم محمد الدرشاوش في فيديو جديد. بعد هذا ال intro تعرفوا على واش يحكي الفيديو. intro. ايوه، اكثر واحد يكون مرفه وعنده دراهم نار العيد باين شكون. نسيت نقول لك حاجة. والله كان عندي 20,000. ارجع ارجع ارجع، شيل الحالة علينا. جاي تحب في العيد واش تشنب؟ كي هاد العفسة يا جماعة راني نخمم فيها، الحفاف يبقى مرفه حتى في وقت الكورونا ولا؟ مش عارف، هيا نشوف. واحد ما يهز يا ربي. الو صاحبي تسقسي بي الخدمة والله غير ناشفة صاحبي، ما كاين حد شي. دقيقة دقيقة لقيت ارنب، دقيقة برك. غنيمة يا صاحبي، دوك نعاود لك صح. تعرف شعور لما تلتقي صدفة. ريح ريح، هي يا ولدي خصك، هي خلينا نهضروا ساعة. ريح صاحبي، ريح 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 ريح. قداش لك ما حفظتش؟ شهرين. فرحني فرحني. الله ربي يفرحك يا صاحبي. وش يخصك؟ راك مغوفل يا صاحبي، انت اللي خصك حفافة. لا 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 لا، شو الناس كلهم غفلة او كورونا درك. كيفاه؟ شوف كيفاش 50 كل عدة. ليك انت 30 صاحبي، باينة هذه. لا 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 لا، اصبر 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 اصبر، خلينا نتفاهموا بعقلك بعقلك بعقلك. كل 10,000 مكان، كل 10,000. 10,000 وصلت بيك طيح بيا 10,000. هيا معليش يلا. شوف جا مش حنحفظ باك 10,000 صح. هيا والراية عم بالك. في كل بلاصة عندنا هذوك اللي ما يحبوش تسلم، خاصة في البلايص اللي فيها الغشي. لازمنا نطيرو طول روحو، عارف ايه وش بيك؟ عيد اللي فات كتفي طاح فم فكي راح. ايه الهربة تجلك. شفت والله، شوف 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 الباب، شوف شوف محلاه يا ربي. هيا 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 صحيدك، هي صحيدك. يا سعد مني. وهما زعما ما يحبوش غير التسلام وغشيه. ولا حتى على ال décalage اللي فيه. ممكن الاثنين. مبروك هاد العيد علينا. اوه يا جماعة، وهذوكم اللي عندهم اللحية تدق هكا، ديروا فينا مزية ووصلوا لهم، قولوا لهم غير يسيسونا شوية يعني. شكون هذا؟ مول اللحية، طير طير. مزين نهار اليوم صحة عيدكم، مزين نهار اليوم مبروك عيدكم. ايوه جينا الوقت الصح. في وقت الكورونا راح تنقص نسبة الاسلام بنسبة كبيرة، على خاطر ممكن يديرون الحجر الكلي، وكاين اللي ما يخرج من دارهم، والهم هذيك اللي رانا فاهمينها كامل. بصح كي عند الفئة قليلة راح تبقى تخرج من دار. باينة شكون صحاب الرجل راك شايف، وحنا وحدنا دولة راك شايف، وتدخل فيهم راك شايف، ويولوا راك شايف. يا جماعة انا نظن خاطيني sérieux، سمحوا لي يا فرقة درامي، خلي يجي الشايب يهضر في بلاصتي. امشي امشي امشي، ذرت على الوقت حتى كان ما مسق ما يعرفش يقولوه. شوفوا يا وليدات، سعادة بيكم، حابين تخرجوا عليكم هالكمامات، وثاني اللي قوات، وهزوا معكم المعقم هي باينة، وراهو التسلام من بعيد، التسلام من بعيد. سعادة بوليداتي، تهلوا في رواحكم وحلوا عينيكم، يلا اخرجوا، يلا نشوفوا فيكم، يلا يلا. حمود يا يسلم يا الكورونا يا اخي نعيدوا هي. لا يقولنا تسلم من بعيد على عليك. خلاص خلاص مرك. okay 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 okay. رجل يلا. شوف شوف هذاك صاحبك اللي جاي. ارجع ارجع ارجع. رجع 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 وماني نسمع والو قولوا كاع ليلة. حاج فكر روحك. والله يا ولدي اسمح لي اسمح لي يا ولدي، خلاص خلاص والله راني تحمست زيادة، الله يمرك. خلاص شوفوا يا وليدات، لا كاين سلام من بعيد، ولا كاين المعقمات، ولا كاين الكمامات، ولا اللي قوات، شدوا غير عشانكم. في الكورونا الدار كامل تكون مريقله، تتبخر وجو ضياف وتسلام وكذا ومنا من هي راكم عارفين، وكامل عشنا العياد تاعنا قبل كورونا. بصح وقت كورونا كيفاه راح نشوف. زينوا نهار اليوم صحة عيدكم، زينوا نهار اليوم. نوض نوض ودي حل الباب يا ضياف، نوض. يلا الحاج يلا. منو؟ هلا ولد عمي. مرحبا. السلام عليكم. حالك؟ تحية. بس كل عام وانتم بخير. بخير. عيد وتزيد ان شاء الله. الله شوي. منيح. الحمد لله. لاباس. لاباس. خير. الحمد لله. والله الحمد لله. زيد فضلك. نضيفهم قاعد تلعب لي في البوجبي. يا ماما ربي يا الله. مرحبا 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 مرحبا. السلام عليكم. نورتونا. عيدي. كل عام وانتم بخير. بخير. عيد وتزيد. عيد وتزيد. خير. الجميع ان شاء الله عقب عام ان مزيان. شاء الله ان شاء الله. اجبد ما تريحش. عمي تفضل. صدمة كبيرة يا والقلب يا كان déjà في حيرة، قلبي كان déjà في حيرة، العمر سكنة الحيرة، قلبي كوية الحيرة. من أسوأ وأطول ومن أمرق العشاوي في العام هي عشوة العيد. هكا مش عارف أنت قاعد هكا تحسها قاعدة تاكل فيك، هكا قاعدة تاكل فيك، قاعدة تاكل فيك. malgré كاين اللي تجي normal على خاطر يروح يفوتها مع اصحابه ويبدلوا جو، كاين اللي يروحوا يزوروا la famille، المهم يدير حاجة باش ما يحكموش هذاك ال vide. بصح العيد هذا بما ان كامل راح نفوتوه مع بعضنا وفي ديارنا، نضمن لكم راح يفوت احسن الكيفي. وبما ان كامل ولفنا على هذا الجو، يعني الحجر الصحي لنا اكثر من شهرين وحنا رانا مريحين، نفس ال système نفس كل شيء، باش يكيدنا نهار يكيدنا نهار ولا عشوه تاع عيد، حاجة بيننا راح كامل نكونوا نهضروا appel vidéo مع بعضنا، وراح نكونوا نديروا في اللايفات وانتم بالذات تكونوا ديروا في les j'aime وتبارطاجوا في الفيديو وتكومونتيو، حاجة باينة هذه جماعة، خسارة عليك. نيتو فيديو ما يشبه الحشيش باش يبارطاجوه. الدرة صاحبي خليت وراي كاميرات تصور، الكاميرا ما تبداش تفسد الفيديو، يا روح خليني نكمل الفيديو عليه. المهم صح عيدكم وكل عام وانتم بخير وربي يحفظكم ان شاء الله. ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو وديروا لايكات. كان معكم محمد الرشاوش، ان شاء الله ما طولتش عليكم وتهردت في الاخر. خلاص.